السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا واحد ليكزارسيس تري امبورطون سو فورم كيسيون دو كور، يعني لا كونتينوي ديال لي زيكزارسيس اللي شفنا قبل. داكور، ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو. قبل ما نبداو بارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله توهم ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر، ونبداو على بركه الله. دونك اكزارسيس بارتي 4. فوالا دونك راه وصلنا دروكا لا بارتي 4، درنا لا بروميير بارتي الى دوزيام الى تروازيام بارتي. داكور، دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا الجزء الرابع يعني بارتي 4 لي كيسيون دي كور. Voilà, donner la première question, l'expression l'énergie électronique par modèle de Bohr. Donc, بغينا نعطيو l'expression ديال واحد l'énergie électronique يعني par d'après le modèle de Bohr. Donc, هاد la question راه دايما كتحط لي زيكزامان. Voilà l'énergie électronique par modèle de Bohr égale quoi? Égale à moins la masse. Voilà, donc le côté là fois E plus 4, voilà, multiplié par Z au carré, divisé par 8, epsilon 0 au carré, multiplié par H au carré, fois N au carré. Voilà, donc il y a l'expression de l'énergie électronique par modèle de Bohr. Donc il a l'achtome زيان شحال كتساوي. فوالا هاد ليكسبريسيون شحال كيساوي راه ديجا درناها في لا بارتي جو بونس لا بارتي 2 او بيان لا بارتي 1. شحال كتساوي هاد لينيرجي؟ دونك شحال كتساوي هاد لا كونتيتي؟ كتساوي او 0 فوا زد او كاري ديفيزي بار ان او كاري، وقلنا او 0 كتساوي موان 13.6 الكترو فولت. دونك هاد موان 13.6 الكترون فولت راه جبت من هنايا. داكوغ، كنعوضو لا ماس، كنعوضو او لا فالور ديال او، كنعوضو كيعطيونا لا فالور ديال بسيلون، كيعطيونا لا كونستون دو بلانك اش، وكنحسبوها كنتلاقاو موان 13.6 في ليطا فوندامونتال، يعني ليطا في الحاله الاولى ديال الاستقرار. مزيان. المهم هادي جوست غومارك. Le plus important في هاد لا كيسيون هو نعطيو ليكسبرسيون ديال لينيرجي الكترونيك par modèle de Bohr. D'accord? Voilà. Et là, quand on a l'examen de l'énergie électronique par modèle de Bohr, cette l'expression. Je passe la question de donner l'expression de l'équation Schrödinger. Voilà l'équation de Schrödinger. H psi égale E psi. Voilà. Donc d'abord خاصنا نعطيو كل لو سامبول المدلول ديالو. داكور، قلنا ديك يعني في الفيديوهات اللي قبل شنو كنعنيو هاد بسي؟ كتعني فونكسيون دوند. فونكسيون دوند. فوالا. E كيعني لينيرجي الكترونيك دي زيليكترون. l'énergie électronique des électrons. Voilà. قبل ما نكتب des électrons يعني كنحاول انني نختصرها بهاد الطريقه. مزيان، يعني كنحاول نختصرها بهاد الطريقه. دونك des électrons. فوالا، دونك كيتعطيو لكم لي كيسيون على ليكزامان بحال هاد يعني بحال هاد الشكل وكتضيعوهم. ما خصكمش تضيعوا بحال هاد لي كيسيون اللي تيكونوا سي تري فاسيل، يعني كيسيون دو كور. فوالا. قلنا دونك اش كيعني لوبيراتور هاميلتونيان. فوالا لوبيراتور هاميلتونيان. فوالا، هاد لوبيراتور هاميلتونيان شحال كيساوي؟ لوبيراتور هاميلتونيان شحال كيساوي؟ كيساوي موان اش بار او كاري ديفيزي بار دوزيام فوا دلتا بلس في. فوالا، قلنا هاد لو سامبول كيعني لوبيراتور هاميلتونيان. داكوغ،
V donc V qui تسمى potentiel électrostatique. Potentiel électrostatique. هذا البوتنسيال الكتروستاتيك غادي نشوفوه ان شاء الله في الالكتريسيتي 1 في اس 2 داكوغ. دلتا كيتسمى لوبيراتور لابلاسيان، لوبيراتور او لا نابلا او المهم لوبيراتور دو لابلاسيان، لوبيراتور دو لابلاسيان. فوالا دونك هذا يعني هاد لوبيراتور هاميلتونيان غادي نجيو نعوضها في هاد يعني في هاد ليكواسيون دو شرودينغر داكوغ. الا بغينا نعوضوها في هاد ليكواسيون دو شرودينغر فوالا موان اش بار au carré divisé par 2m delta plus v multiplié par la fonction d'onde voilà égale quoi? Égale à l'énergie électronique des électrons multiplié par psi, d'accord? Voilà. وشحال كتساوي اش بار؟ راه ديجا عملنا في الفيديو اللي قبل قلنا اش بار يساوي ماذا؟ يساوي اش ديفيزي بار 2 زي. زين اش بار كيساوي اش ديفيزي بار 2 زي. لا ترويزيام كيسيون l'expression de la masse moyenne. Donc l'expression de la masse moyenne غادي نحددوها بالغرام بلونيتي اون غرام وكذلك غادي نحددوها بلونيتي ماس اتوميك داكوغ. فوالا l'expression de la masse moyenne شحال كتساوي لا ماس مويان اون غرام؟ فوالا ايغال كوا؟ ايغال لا ماس اتوميك divisé par n افوغادرو داكوغ، divisé par n افوغادرو. الا بغيناها اون غرام داكوغ، الا بغينا نحسبو لا ماس مويان اون غرام كنحسبوها بهاد لا غولاسيون la masse moyenne égale à la masse atomique على حسب لي زيليمون ou bien les spécifiques اللي غيعطيكم هاد l'examen مقسوم على n افوغادرو داكوغ. Voilà pour l'unité de masse atomique. Voilà la masse moyenne égale quoi? Voilà égale à la masse atomique divisé par n افوغادرو مي كنضرب هنايا كذلك في n افوغادرو داكوغ وكنحصل على la masse atomique اللي هي la masse moyenne داكوغ. ابخي كنختزل هنايا بان افوغادرو فوالا كتبقى لنا هاد la masse atomique. دونك في l'unité de masse atomique la masse moyenne هي la masse atomique d'un atome. فوالا على حسب لي سبي شيميك اللي غيعطونا نهار ليكزامان داكوغ. فوالا دونك هذا هو لا بارتي ديال في هذا الفيديو لا بارتي 4 سو فورم كيسيون دو كور. كذلك غادي نشوفوا يعني بارتي 5 وغادي يكون هو لا ديرنيير في لا فيديو ديال لا كيسيون دو كور، وديك الساعه تمشيو تخدموا يعني الامتحانات والتمارين باش تختصروا عليكم يعني الوقت داكوغ. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديو باش ان شاء الله توهم ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.